هذه الزنقة اللي يدوروا فيها مسلسل نسيبتي العزيزة. درك نعتها لكم بالديار. Voilà على العقل. Voilà voilà، هاي القهوة، هذا المقهى، هذا كان مخزن، هذه المنزل تاع بوشة، وهذه دار حسونة. دار حسونة هذه هي. نشوفو حسونة لو هنا ما كاش. طريط. Voilà جينا.